السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع المتتبعات والمتتبعين الأعزاء الغاليين. مرحبا بكم في قناة فاتحة شهبول للأنظمة الغذائية الصحية والحمية. بزاف ديال الناس غادي يتسائلوا شنو هذا لأنه بحال اللي كيعرفوا الجميع كنحط فيديوهات ديال الحمية وكنحط كذلك وصفات للتغذية، ولكن هاد الجوج ديال الأعشاب اللي كتشوفوا هنا المتابعات من أروع ما يكون. ما غاديش نشكر لكم لأنني أنا أصلا ما كنبيعهمش، وهذا الشيء موجود الحمد لله في بلدنا الحبيب، وموجود بكثرة بزاف بزاف بزاف، والفوائد ديالو مهمة ومهمة جدا. بزاف اللي غادي يقولوا لي شنو هي هذه، غادي نقول لكم هذه العجبة ديال مرد الدوش. في المغرب كنقولوا لها مرد الدوش، في المشرق كيقولوا لها البردقوش. هذه مرد الدوش في المغرب، والمشرق كيقولوا لها البردقوش. هذه بحال اللي كيعرف الجميع انا غادي نوريها لكم. هذه عندنا السلمية. هاد السلمية هذه هي في بعض البلدان، يمكن حتى الإخوة الجزائريين والله أعلم ما متأكداش، يمكن حتى هما كيقولوا لها المرامية. هذه المرامية وهذا البردقوش، ولكن هذه السلمية بالمغربية وهذا مرد الدوش. دابا هاد جوج ديال الأعشاب فقط عندهم فوائد وفوائد وفوائد اللي ما تقدوش تحسبوهم البنات، لأن دابا ولات مشكلة العصر اللي حنا عايشين فيه هي اضطراب الهرمونات. ماشي غادي نقولوا غير عند النساء، لا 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 لا، حتى عند الرجال. غادي تقولوا لي كيفاش؟ غادي نقول لكم التتدي عند الرجال. دوك الجوانب اللي فوق الخصر، اللي تحت الخصر، دوك الاطراف غادي كيكونوا خارجين من تما واحد جوج ديال الكرات ديال الدهون، كذلك من اضطراب الهرمونات. بزاف ديال المسائل اللي غادي نقولوهم من من اسباب اضطراب الهرمونات. عندنا اول حاجه المتابعات هي التغذيه. التغذية هي المصيبة الكبيرة ديال اضطراب الهرمونات. ما غاديش تجي شي وحدة تقول لي لا أنا عندي وراثي، لا، اضطراب الهرمونات عمره ما كان وراثي، إلا وتصيبي 0.01%، ولكن غالبا كيكون بالتغذية. عندنا دابا الأكل جاهز، المأكولات السريعة، المعلبات، اللحوم، راكم عارفين داك اللي كيكون حمر وطويل ومغلف، لأن غادي يقول لك كنضيع لهم السمعة. ما يمكنش. راكم عارفين داك اللحم اللي كيبقاو عباد الله كيحطوه في الفطور وفي الكاسكروت، وانا الزغب ناضلي في لساني وانا كنقول هذاك ممنوع، هذاك ممنوع، هذاك ماشي صحي. مع ذلك الناس كيديروه. ما عليناش. ربي سبحانه وتعالى كيف خلق الداء خلق الدواء، وحنايا في الاعشاب ديالنا كاينه صيدليه كبيره اللي نقدو نستافدو منها، الا في التغذيه ديالنا وفي العلاج بالاعشاب. هادو ماشي اعشاب اللي نديروهم في العلاج. هادي اي انسانه ولا انسان كيديروا بهم، بزاف ديال الناس مبليين بهم، كيديروهم في اتاي، كيديروهم نهار كانوا الناس يلقموا اتاي بهذا الشيء. ما كان لا اضطراب الهرمونات ولا حب الشباب ولا سقوط الشعر ولا ظهور الشعر عند النساء في الصدر ديالهم وفي الذقن ديالهم وفي اليدين ديالهم وفي الرجلين ديالهم، كلهم عامرين بالزغوبات، وحب الشباب وجههم كامل عامر، والشعر كيطيح حتى تلقى كل شيء تقريبا صلع. الله يرحم زمان اللي كنا كنرغبوا والدينا باش يقطعوا لنا شعرنا وما كانوش كيبغيو يقطعوه لنا، لان كيقول لك ما عندنا لاش نقطعوا الشعر زوين نخليو الشعر. المهم ما عليناش، حنا غادي نبقاو في صلب الموضوع اللي هو اضطراب الهرمونات عند النساء. ساهل ماهل باش واكفس حاجه هي ديك اضطراب الهرمونات كتأدي لنا بزاف ديال المسائل. كتنقطع عنا الدوره الشهريه، ما كتبقاش تجي في الوقت ديالها، كاين اللي كتغيب عليها. البنت عندها 18 عام ولا 19 عام ولا 24 عام،
في مقتبل العمر يلاه تزوجات كتبغي دير وليدات، فين هي الدورة ما كايناش باش غادي تحمل، ما عندها باش غادي تحمل. اذا شنو هو الحل؟ هو تنوض تسبق على راسها ودير ريجيم، واخا ما يكونش عندها تكيس المبايض دير ريجيم ديال الاكل الصحي وتاخذ هاد الجوج عشبات هادو. حتى النساء اللي كيفوتوا الله اعلم كل واحد كيف داير، المهم من 45 الفوق وكتبقى تنقص لهم الدوره الشهريه، كيقول كيدخلوا في ديك المرحله ديال ما بعد الحيض، لان ولات عيب تقول سين الياس، لان ما كاينش لا ياس مع الحياه، فقط ما بعد مرحله الحيض هذه يمكن لهم يستعملوها بانتظام، وغتبقى كتجيهم كل شهر حتى لسن متأخرة جدا، وغادي تنقص لهم من داك الهبات الحرارية اللي كتطلع لهم في الجسم ديالهم، وكيسخنوا ديك السخونية الفظيعة بحال اللي كتعرفوا. عزيزاتي البنات والعيالات اللي معايا هنايا في المجموعة، وحتى اللي ما كاينينش في المجموعة اللي في القناة ولا اللي في المجموعة، المهم اللي ما كاينينش بارطاجيوها وخليو الاجر يوصل وتعم الفائده، ماشي عيب. بالنسبه للنساء اللي مزوجين وكيعانيو من اضطراب الدوره الشهريه وبداو كياخدوا هاد مريض الدوش والسلميه، غادي يشربوها مثلا من اليوم الاول ديال الدوره. نديرو مثلا جاتك نهار واحد في الشهر جاتك الدوره، غتشربيها من نهار واحد حتى نهار 10. نهار 10 غادي تحبسي. عزيزاتي اعزائي، كنعتذر منكم جاني تليفون، كنعتذر منكم على داك الشيء، قطعت الفيديو لانني انا كنصور الفيديو كامل بلا ما نقطعه باش كتكون المصداقيه والشفافيه بحال اللي كتعرفوا دائما. المهم على العموم بالنسبه للنساء قلت لكم اللي باغيين يحملوا ان شاء الله وعندهم اضطراب في الهرمونات او عندهم تكيس المبايض، غادي يبداو مثلا جات نهار واحد غادي يشربوها من نهار واحد نهار 10 ايام، ما يزيدوا عليها ما ينقصوا منها. 10 ايام غتشربوها 2 مرات في اليوم، كأس في الصباح وكأس قبل النوم مباشرة، باش كتنظم لكم الهرمونات ديالكم، ومفيده بزاف ديال المسائل البنات. شحال قدني نسمع نذكر لكم وشحال قدني نعاود لكم الكوليسترول، بزاف ديال الامور. المهم بحال اللي كتعرفوا مني غادي يوقع ان شاء الله حمل، الا كنتو كتشربوا هذه راه ما مزياناش، ما مزيانه لا هذه ولا هذا، ما مزياناش نهائيا في حاله حدوث حمل وتبقاو كتشربوها. على داك الشيء كنقول لكم بالنسبه للبنيتات اللي مازال ما تزوجوش، ان شاء الله الله يفرح كل وحده باللي كتمنى عند الله، مثلا بعد 18 سنه وقع داك اضطرابات في الهرمونات وناض الحبوب وناض الشعر وناض المسائل، ولا مشات للطبيب وقال لها تكيس المبايض، غتاخدها بدون انقطاع. احيانا البنات الا مشيتي وخديتيوها ولقيتيو حاشا وجهكم واحد الماء كيهبط، الماء ما فيش ريحه كريهه من طبيعه الحال، صفر شويه فقط ولا ابيض، بحال اللي قالت لي واحد السيده قال لك ابيض ولا فيه واحد العلامه، بحال دابا كتلقاي احيانا بحال عريقات ديال الدم في بعض الاحيان، ماشي مشكل خليوه يهبط، هذاك غير من البرد ومن التعرض ديال هاد المسائل وهاد التلوث اللي كاين، ما تخافوش منها. ولهذا كنقولها وكنعاودها بالنسبه للبنات والنساء اللي ما بقاوش باغيين يحملوا ولا شي حاجه، غتاخدها الشهر كامل، غتاخدي هذه وهذه وغادي تنظم لك الدوره، وديك الساعه غادي تجي ترد عليا الخبر. بالنسبه للنساء اللي بغاو يحملوا ان شاء الله غنعاودها مره واحده اخرى، وغادي تشوفوا معايا هنا الوصفه هي هذه البنات. غادي ديروا بريريت سبيسيال ولا كويس، نجيبوا كاس كبير وغادي نديروا فيه، هانتوما كتشوفوا لان ما شاء الله هاد الورقات هادو كبارين، ما كانوش كبارين وكان داك الشيء صغيور، ديروا عينيكم ميزانكم هكا، ولا بدا باش تغسلوها البنات، لان ما يمكنش
غنشريوها من الزنقه بحال دابا هكا، غنشريوها من الزنقه ونجيو نشربوها. ما يمكنش لابد باش كنغسلوها هكا تحت الروبيني، ماشي مشكل. غادي نشدو كاس كبير وغادي نديرو فيه، هانتوما كتشوفوا غادي نديرو فيه مثلا، غنديرو فيه 4 الورقات كبار وهاد جوج صغيورين هما 6. حنا غنحسبو غير 5 الورقات كبار. وغادي نشدو هاد المقدار هذا ديال مرد الدوش. غنبعد الكاميرا شويه باش تجيكم الصوره زوينه. هاد المقدار هذا ديال مرد الدوش وغادي نديروه هنايا مباشره. اللي عندهم دوك البريردات الصغيورين كيكونوا مزيونين، ولا شي كاس بالغطايه ماشي مشكل. هذا غادي نقبطو، غادي نخويو عليه الماء طايب، غادي نخويو عليه الماء طايب غليان، ماشي غير دافيه، غليان. غادي نعمروه وغادي نديرو له هكا وغادي نغطيوه في الساعه والحين. علاش غادي نغطيوها البنات؟ باش كنحتفظوا بديك الزيوت الطياره اللي كاينه في وسط ديك الاعشاب. هاد الكويس هذا غادي تخليوه حتى يدفى نهائيا، ما تبقاش فيه الريحه ديال السخونيه. غادي تاخدو كاس في الصباح وكاس في العشيه. شوفوا ما شاء الله، شوفوا البنات معايا، هي بدات كتطلق، هانتوما كتشوفوا اللوين، هي بدات كتطلق. ومع ذلك محتفظين بالزيوت الطياره اللي كاينه في هاد الاعشاب هادو. غادي ندير لكم شي فيديو ان شاء الله، غنهضر لكم غير على الفوائد ديالها، ما غادي ندير لا وصفه ولا والو، غنتكلم. كنتم موافقين بان نديروا لايفات ونهضروا على هاد المسائل هادو، وانتم تكتبوا لي التعاليق وانا نجاوبكم على راسي وعيني. لان ما كنبغيش ندير شي حاجه وما ننجحش فيها. خصني اي حاجه كنبغي نكون ناجحه فيها. بحال دابا الا درت لايف نبغي البنات يدخلوا يتفاعلوا معايا، يوصلوا الفكره ديالي اللي بغيت نوصل انا يوصلوها للناس وحدين اخرين. هذا مكان البنات. المهم هاد الكويس مره في الصبح ومره قبل النوم للنساء اللي فيهم تكيس المبايض واللي فيهم اضطراب الهرمونات، والا بقات عندكم واللي منقطع عليهم الدوره الشهريه. هذا هو العلاج، ما تحتاجوا لا دويان ولا اطباء ولا حتى شي حاجه، لان الله سبحانه وتعالى جعلنا في الدواء ديالنا، في الاكل ديالنا، وفي النباتات ديالنا اللي عطينا في الطبيعه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال وفي اتم الصحه والعافيه، وتبارطاجيوه مع كل وحده كتقول لكم عندها تكيس المبايض ولا اضطراب الهرمونات. ولا بد في تكيس المبايض باش تقطعوا بزاف ديال المواد اللي كتزيد تهيج التكيس. مرة واحدة أخرى غادي نرجع لكم الموضوع. دمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء فيديو آخر إن شاء الله. اللي مريض الله يشافيه، واللي بغات وليدات الله يفرح قلبها يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. الله يهنيكم، مع السلامة، أحبكم في الله. ما تنساوش لايكات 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 بزاف ديال المرات، ودبلوا لي التعاليق باش الفيديو كيطلع وكيشوفوا بزاف ديال الناس. مع السلامة.